2021 ما نجمش يكون اخيب من انه يزيد يخرج يوتيوبر يقول للعباد اللي هو ماركا بونتو المساكني خير من المساكني بيدو contre الجزائر. كنت تسال في روحك علاش نعمل في الفيديو هذا وانا قالق على الاخر، لازم نرجعوا لل post اللي هبطته على الانستغرام 10 شهور التالي بعد ما تخاطرت انا وجوب على 100 دينار كان نجم نعاود. الا اني تفاجات اللي الناس الكل كتبت لي في الكومنتات اللي الفيديو هذا fake، مانيش عارف على خاطر البونتو مش normal للدرجة هذه والا ال confinement ماك تعرف positive vibes. ما فماش جمله، donc العباد ولات تكتب في برشا كومنتات négatives donc fake. ال rules نتاع الفيديو هذا عندي بالضبط في يدي 30 شوطه، كان ما نخرجش نعاودو يلزمني نعطي مريول يوسف المساكني نتاع l'équipe nationale giveaway ومعاه 100 دينار نتاع اختار جوب باش نجم نعاود نفس l'atmosphère نتاع اللحظة هذيك، حاجة presque impossible على خاطر كيما تعرفوا Coupe d'Afrique contre الجزائر دقيقة 90، يعني حاجة ما يسهلها حتى طرف. هذاك علاش جبت لكم اطول زوز gardiens تنجم تلقاهم في اليوتيوب، وخرت على ال distance اللي شاط منها يوسف 10 متر كاملين. مرحبا. شادي ابو هشهش، بسم الله الرحمن الرحيم، الله يهديكم. مشيت خايبة في الوسط. كيما قاعد تشوف ما كنتش باهي في اول شوطات live خاطر لاوشت على ال cadrage، هذاك علاش باش ندورها نشوط بالقوي فماش ما نماركي حتى شوطه عادية نحل بها الشبكة. اطمئنوا على عناصر المنتخب الجزائري في المباراتين المتبقيتين. هاي صعبة هاي صعبة هاي صعبة هاي صعبة هاي صعبة. easy. باش نحاول تكون مركي وحده باهيه. ياسر مفشوش هذيك. ياسر. هاي. قعدت نجرب ونحاول، اخر 10 شوطات كانوا فاشلين برشا. نعرف اللي نجم نماركيه، اما حسيت روحي مانيش مركز بالكل، هذاك علاش خسيت ال tournage وقعدت نفدلك انا والولاد صحابي. هادي غير مفشوشين شوية. اسمعني هذيك خليها غادي في راسي مفشوش. Outside, outside, looking at the stars, staring with my mouth wide. I ain't letting nobody stop me this time. With every single level that I reach and I climb, they ask, are you from outside, outside? Everything around me I create with my mind. Working too hard, I don't want no downtime. Put my team on, they gon' shine when I shine. We can take this outside, outside. Looking at the stars, staring with my mouth wide. I ain't letting nobody stop me this time. Every single level that I reach and I climb, they ask, are you from? الحقيقة الاولاد ما تخيلش روحي نماركي بونتو بالنظافة هذيك، يعني في ال 80 بالضبط، même pas مس في حتى شيء. بالنسبة لي انا البونتو هذاك parfait، نحكي في اللي تصوروا مش في اللي ما تصوروش، خاطر ما تصوروش براسكم برشا بونتو مش normal. Sinon الاولاد ما تنساوش باش تعملوا like على الفيديو، تخليوا لي commentaire، تعمل subscribe and peace.